السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكود ديال الترموشيمي على الموقع www.exomaroc.com. الوغ اليوم غادي نشوفو الأونتالبي ليبر. سي سامبلومون شفنا الحصص الفايتة ما يسمى بأونتالبي وكنرمزولو اش، سي بيان، وشفنا من بعدو الأونتروبي اللي كنرمزولو اس، وقلنا أن مازال ما كملنا الدرس ديال الأونتروبي حتى نشوفو الأونتالبي ليبر. الأونتالبي ليبر قلنا نوتي جي، وهاد الشيء هذه هي ريلاسيون جلوبال اللي كتجمع ما بين اس وما بين اش. دونك سي بيان. الوغ نديرو دابا الديفينيسيون ديال الأونتالبي ليبر. الأونتالبي ليبر هي ان فونكسيون ديتا وكنرمزولو ب جي. سي سامبلومون دلتا جي لا فارياسيون دو أونتالبي ليبر هي لا فارياسيون دو أونتالبي ليبر. دونك شكون هو الضرب ديال أونتالبي ليبر؟ سي سامبلومون هاد لا فارياسيون دو أونتالبي ليبر كتحدد لنا واش ترانسفورماسيون واش ايريفيرزيبل ولا ريفيرزيبل، يعني واش سبونطانيمون ولا ماشي سبونطانيمون. صافي هاد دلتا جي كتقول لنا واش سبونطانيمون، يعني واش هاد الرياكسيون واش تلقائي ولا غير تلقائي. صافي، ولا في الحاله ديال ليكيليبر. سي سامبل، سي بيان. الو نبداو دابا الكور ديالنا. الوغ كما قلنا ان دلتا جي هي لو فارياسيون دو أونتالبي ليبر. سي سامبلومون كنرمزو لها بهاد لا غولاسيون هادي، ياك في الحاله فاش كيكون تومبيراتور والبريسيون كونستونت. عقلوا عليها، تومبيراتور بريسيون في هاد الحاله راه كونستونت ما كيتغيرش في التفاعل، دونك كتخدموا بهاد لا غولاسيون هادي. الوغ اشنو عندنا اولا بعدا اون جينيرال جي، قلنا ان جي وهي لا غولاسيون جلوبال اللي كتجمع ما بين اش وما بين اس، يعني ان جي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اش موان تي اس. سامبلومون اش أونتالبي، اس أونتروبي، تي تومبيراتور درجة الحرارة. سي بيان. الوغ نكملو. الوغ اشنو غنديرو الاشتقاق ديال هاد الغولاسيون هادي. دونك الا درنا الاشتقاق غتعطي لنا دلتا جي كتساوي لنا دلتا اش ناقص دلتا تي اس. سي بيان. دلتا تي اس يعني اشتقاق ديال دو فونكسيون. غنديرو دو فونكسيون يعني ان اف فوا جي بريم اش كتساوي لنا اف بريم جي بلس اف جي بريم. سي بيان، داكشي غادي نديرو. دونك هاد دلتا اس نحاولو اننا نديرو الاشتقاق ديالها، يعني غتعطينا تي دلتا اس ناقص اس دلتا تي. سي بيان. علاش درنا ناقص هنا ما درناش زائد؟ لان عندنا الاقواس حيدناهم. دونك الا كنا دايرين الاقواس هنا غتكون لا غولاسيون ديالنا بحال هكا زائد. سي سامبلومون دابا حيدنا الاقواس، دونك كيما كنشوفو غتكون عندنا موان هنا. سي بيان. اشنو قلنا شنو قلنا؟ هاد لا غولاسيون فوقاش كتكون صحيحه؟ حيت كيكون لا بريسيون ولا تمبيراتور كونستونت، يعني تي كونستونت، يعني تي مالها كونستونت. واي حاجه كونستونت درنا لها الاشتقاق ايكال زيرو، دونك كتبقى لنا لا غولاسيون دلتا جي ايكال دلتا اش موان تي دلتا اس. دونك هذه هي لا غولاسيون كنخدمو عليها. دونك على تمبيراتور الى بريسيون كونستونت، عقلوا عليها. سي بيان. الوغ كملوا الكور ديالنا بشويه علينا باش نفهموا هادشي مزيان. دونك دابا حنايا عندنا واحد الرياكسيون حسبنا لها دلتا جي، لقينا دلتا جي سالبه، عطاتنا ناقص 200 ولا ناقص 100 كيلو جول على مول، هذه هي الوحده ديالها، ولا جول على المول على حساب البروف شنو عطيك في الثمن. سي بيان. الوغ الا لقيناها سالبه كنقولوا ان ترانسفورماسيون ايريفيرزيبل سبونطاني، يعني انه تلقائي، يعني ان التفاعل هنا لا رياكسيون سبونطانيمون، يعني هنايا لا رياكسيون مالو سبونطانيمون دلتا جي يعني تلقائي. الا لقيتي دلتا جي سالبه غادي نقولوا انه سبونطانيمون. هذه هي الدور ديال دلتا جي، كتقول لنا واش لا رياكسيون سبونطانيمون ولا لا، واش تلقائي ولا ما تلقائي. سي سامبلومون دلتا جي الا كانت موجبه يعني انها نو با سبونطانيمون، يعني ان لا رياكسيون ماشي سبونطانيمون. صافي، يعني ان لو رياكسيون ماشي سبونطانيمون. ولا ايكيليبر
اي امبوسيبل دو سو سونس، يعني ان الا كانت ديلتا جي سالبه لاكيليبر امبوسيبل يكون في هاد لاسونس هذا، في الاتجاه اللي حسبنا فيها ديلتا جي. سي بيان. الوغ نكملو. ديلتا جي الا كانت تساوي لنا صفر، يعني ان هاد ديلتا جي في الحاله ديال ايكيليبر، يعني ان ترانسفورماسيون ريفيرسيبل الى سيستيم اي اون ايتا ايكيليبر، يعني انه في الحاله ديال ليكيليبر كيكون ديلتا جي كتساوي لنا صفر. الوغ هادو كيتحفظوا كيعطيوك ريبونس صافي، كيقولك عطينا واش ترانسفورماسيون واش كيدير ترانسفورماسيون صافي ولا رياكسيون كيديرو سبونطانيمون ولا، دونك خاصك تكون حافظ هذا. سي تري بيان. الوغ نكمل. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا ديلتا جي اش كتسمى لو اونتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون. الوغ اللي ما فاهمش فورماسيون راه شرحنا. لا فورماسيون هما كيكون عندنا واحد لو كورب سامبل، يعني واحد واحد الاليمون سامبل، يعني بحال اش بحال الهيدروجين كهاد عناصر عاديه اللي كيكون عندنا في الطابلو، وكيعطيونا واحد الكومبوزي، كيعطيونا واحد المركب صافي بحال سي او 2 اكسيتيرا صافي. هذا هو كيتسمى فورماسيون. هادشي راه شرحناه بروفيسيون في الحصص الفايته. اللي ما شافش الحصص الفايته يمشي يشوفهم صافي. سي تري بيان. شنو قلنا ان دلتا جي اش كتسمى هاد لو اونتالبي ليبر، حيت كنديرو دويره هكا يعني ستاندار، اف هنا فورماسيون يعني اونتالبي اونتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون. سي تري بيان. الوغ لا غولاسيون باش اننا كنحسبوها شي سامبلومون عندنا دو غولاسيون، اما هادي سامبلومون دلتا هادي راه اونتالبي ليبر دو ستاندار دو رياكسيون، هاهي اونتالبي ليبر ستاندار دو رياكسيون اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا المجموع ديال لا كونفيسيون ستوكيوميتريك اللي عندنا ياك في البرودوي مضروبين فاش في الانتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون ديال لو برودوي ناقص لاسون ديال كونفيسيون ستوكيوميتريك اللي عندنا في لا رياكتيف ياك في انتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون ديال لي رياكتيف. هادشي غنديرو واحد ليكزومبل وغادي نطبقو هاد دو غولاسيون هادي ياك، ولا هنايا نقدروا نديرو هاد الغولاسيون هادي صافي، يعني ان لو اونتالبي ستاندار دو رياكسيون كيساوي لو اونتالبي ستاندار دو رياكسيون، الانتالبي ستاندار دو رياكسيون ناقص تي في الانتروبي ستاندار دو رياكسيون صافي. يعني اننا نقدروا نخدموا هاد الغولاسيون ولا هاد الغولاسيون على حساب اشنو عطينا البروف، اشنو عطينا في لي دوني صافي. الوغ هنا نقدروا حتى حنا نحسبوا الانتالبي ستاندار دو فورماسيون بهاد الغولاسيون هادي صافي. يعني انتالبي ستاندار دو فورماسيون اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الانتالبي ستاندار، هنا هادي راه كتسمى الانتالبي ليبر، الانتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون، هادي الانتالبي ستاندار دو فورماسيون ياك ناقص تي ياك في هادي التمبيراتور في انتالبي ماشي انتالبي الانتروبي ستاندار دو رياكسيون يا دو فورماسيون يعني فورماسيون رياكسيون. سي تري بيان. الوغ دابا نديرو اكزومبل باش نفهمو مزيان هادشي. الوغ نشوفو واش كتصور الكاميرا. سي تري بيان كتصور. الله بسم الله نكملو. الوغ كاينه واحد الغولاسيون اخرى نقدرو نحسبو بها الانتالبي صافي، الانتالبي اللي عندنا انتالبي ليبر هاد ديلتا جي، ولكن هادي ما كنخدموهاش في الترموشيمي، دونك كنخدموها في ديك ايكيليبر شيميك، في الدرس ديال ليكيليبر شيميك ولا الرياكتيف شيميك على حساب السميه ديال اللي يكون عندكم نتوما. الوغ فين كنخدمو هاد الغولاسيون هادي دونك حنا نكتبوها ماشي مشكل. الوغ شكون هي؟ يعني عندنا ديلتا جي التمبيراتور، واحد التمبيراتور تي ان نسميوه تي ان، شنو كتساوي؟ كتساوي دلتا جي في تمبيراتور تي زيرو، هادي راه تي ان و تي زيرو، يعني فاش كيكون التمبيراتور مختلف
الوغ هنايا عندنا لو اونتالبي ليبر à température T1, on a une température libre à température T2. C'est bien. Alors, plus R, R c'est constante, on a T, RT, le ln ديال le ln ديال la pression ديال la produit. On consomme la pression ديال les réactifs. C'est simplement. هاد la relation نقدروا نخدموها. ولكن مكنخدموهاش في الترموشيمي. دونك هما شنو نتوما اللي عندكم في الكور حفظوها، ما عندكمش دونك بلا ما تحفظوها. دونك هنايا يقدر يكون البريسيون، يقدر يكون اش؟ يقدر يكون التركيز. كونسونطراسيون. سي تري بيان. الوغ هادي غولاسيون اخرى. يلاه نمحيوها ونخدمو حنا لي زيكزيرسيس اللي درنا هنايا باش اننا نابليكيو هادشي اللي شرحنا. سي بيان. الوغ عطينا واحد الرياكسيون، ياك عطينا واحد لي دوني هنايا. هنا اشنو قالك هنا ديتيرميني، دوكا ما كتبتهاش هنايا ديتيرميني لو اونتالبي ليبر دو رياكسيون، يعني خاصنا نحسبو ديتيرميني لو اونتالبي ليبر، ها هي اونتالبي ليبر، ياك اونتالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون، يعني قالنا نحسبو هاد اونتالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون. دونك شنو كتساوي لنا؟ خاصنا نشوفو بعدا لي دوني اللي عاطينا باش نشوفو اش من خاصيه نخدمو. سي تري بيان. الوغ شنو عاطينا كيما كنشوفو الاونتالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون، وحتى هنا دو فورماسيون، يعني غادي نخدمو هاد لا ريلاسيون الاولى دو فورماسيون يعني عاطينا لي دوني اللي نخدمو هاد لا ريلاسيون الاولى، يعني غنخدمو هاد لا ريلاسيون هي لا سون ديال لي كونفيسيون ستيكيوميتريك ديال البرودوي، ياك فاش ديال اونتالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون ديال لو برودوي موان كيما العاده لا سون ديال لا كونفيسيون ستيكيوميتريك ديال لا رياكتيف، ياك في اونتالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون ديال لي رياكتيف. سي تري بيان. الوغ بشويه علينا نحسبوها. الوغ ديال جي هنايا شنو كتسمي لنا؟ الله ديال جي لو اونتالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون شنو كيساوي؟ الوغ شنو كيساوي؟ اش قالك؟ لا كونفيسيون ستيكيوميتريك ديال البرودوي. غنمشيو للبرودوي. اشنو عندنا في البرودوي؟ ها هما هادو هما النواتج ديال البرودوي اللي عندنا اول واحد هنا لا كونفيسيون ستيكيوميتريك هنا هو 12. حط لي 12 هنايا اول حاجه، ها هو لا كونفيسيون ستيكيوميتريك حطينا. دابا نحطو دابا الاونتالبي، نحطو اونتالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون ديال اش؟ ديال داك اللي مضروب في لا كونفيسيون ستيكيوميتريك اللي حطينا ديال سي او 2. راه سي او 2 ماشي هذا، ها هو سي او 2، يعني غنضربوه في هذا، يعني غنضربوه فوا اش فوا ناقص 34 كيلو جول. خلي الوحده حتى للتعليم ونخدمو بها صافي، لان عندنا هنايا كيلو جول، يعني ما كاينش اللي نحول ولا شي حاجه صافي، داكشي عطيه لنا هو هذاك. الوغ من بعد نكملو لا برودوي. واش عندنا؟ مازال عندنا لا كونفيسيون 6، يعني زائد 6 فوا اش فوا اش دوزو فين راه اش دوزو هنا، اش دوزو ها هي اش دوزو، يعني تعطينا ناقص 237. سي تري بيان. الوغ هادو هما لو برودوي. ناقص سي بيان، حلي الابور ناقص لا رياكتيف عندنا او 2. او لا لا سي بيان، ما شرحناش هاد، نسينا ما شرحناش، دونك غنقولوها دابا. الوغ تبع معايا هنايا هذا اش كيتسمى؟ الانتروبي ليبر ستوندار دو فورماسيون. حيت كنقولو ستوندار يعني ايتا ستوندار، يعني ان في الحاله فاش كيكون واحد، في الحاله فاش كيكون كتبوها هنايا ستوندار شي راه شرحنا في الحصص الفايته. ستوندار يعني في الحاله فاش كيكون عندنا البريسيون كيساوي 1 اتموسفير، ياك والتمبيراتور شحال كيساوي لنا؟ والتمبيراتور كيساوي لنا 298 كلفن صافي، 298 كلفن. سي تري بيان. وحاجه اخرى لو اونتالبي ليبر
ستوندار دو فورماسيون ديال لو كورب وهنايا كورب سامبل ايكال زيرو. في العناصر هذوك الاليمون شيميك كتير شرحنا بحال او 2 اش 2 اكسيتيرا بحال الكربون سي بيان. الوغ هادشي نسينا مشرحناش، حنا شرحناه دابا سي سامبلومون حنايا شرحناه. يلا حيد علينا هادشي ونكمل. شنو عندنا هنايا؟ اشنو عندنا؟ قلنا عندنا جوج، ها هي جوج في لا برودوي، ها هي جوج. غنشوفو دابا سي ها هي يعني فاش 173 سي تري بيان زائد اشنو زائد اش زائد 15 فاش او 2. ما عطيناش هنايا الانطالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون ديال او 2، ما عطيهمناش. اشنو نديرو؟ ايكال زيرو على الصفر. راه شرحنا هنايا لو انطالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون ديال الاليمون سامبل، ياك؟ يعني انهم كيساويو صفر، ديال لو كورب سامبل كيساويو صفر. او 2 راه من لو كورب سامبل يعني انه غير اليمون واحد، عنصر واحد، دونك راه كيساوي صفر هادي، دونك هذا مشى للزيرو. سي تري بيان. الوغ شحال كيساوي لنا هنايا؟ الوغ كالكول هنا 12 ناقص 394 تعطينا ناقص 4728 سي بيان. 6 في ناقص 237 تعطينا ناقص 1000 ناقص 1422 سي بيان. ناقص جوج في 173 عطينا 346 سي بيان. يعني النتيجة هنايا دونك كنحسبو ناقص 487 ناقص 1422 ناقص 346 دونك كتعطينا ناقص 6496 كيلو جول على المول. منساوش الوحدات، هنا راه عطينا كيلو جول على مول، داكشي علاش ما حولناش. وكان عطانا شي جول على مول، دونك خاصك راه شي مرات كيعطيها ديما في ليكزام، ديما كيعطيك هنا جول على مول، كيعطيك كيلو جول وانت كتبقى كتحسب وكتنسى تحضي ديما الوحدات هما اول حاجه كتحضيهم. سي بيان. الوغ حنا خدمنا التمرين الاول ساهل بزاف. الوغ دابا عندنا حسبنا ما يسمى ب انطالبي ليبر ستوندار دو فورماسيون دو رياكسيون. انطالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون لقيناه مالو نيجاتيف سالب. دونك هنايا لا رياكسيون كي داير هنايا، دونك هنا لا رياكسيون إلا قال لك نوعية لا رياكسيون est spontanément c'est bien صافي. يعني لا رياكسيون est spontanément لأن عطانا لو انطالبي ستوندار انطالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون كيساوي لنا سالب، دونك فإنه تلقائي، يعني التفاعل عندنا تلقائي. دونك غنشوفو السؤال الثاني نخدموه. دونك غنحيدو هادشي. دونك غنشوفو واش شنو بعدا شنو عطينا في لي دوني. عطينا هي المعادله وعطينا في لي دوني لو انطالبي ستوندار دو رياكسيون، عطينا الانتروبي ستوندار دو رياكسيون. يعني اشنو غادي نخدمو، وعطينا هنايا واحد الحاجه في الايتا ستوندار. ايتا ستوندار عارفين ايتا ستوندار يعني حاله ديال ستوندار، يعني واحد اتموسفير ودرجة الحرارة 298 كلفن. سي تري بيان. يعني غادي نخدمو هاد لا غولاسيون التالية. دونك غنخدمو هاد لا غولاسيون التالية ديال ها هي لو انتروبي ليبر ستوندار دو رياكسيون. شنو كيساوي l'entropie standard de réaction ناقص تي على entropie standard de réaction.
عندنا هادي اشنو ناقصنا طومبيراتور درجة الحرارة. اشنو قالك هنا في الايتا ستوندار؟ كنعرفوا ان ايتا ستوندار كتكون درجة الحرارة كتساوي 298 كيلفات. ها حنا لقيناها صافي 298 كيلفات. سي تري بيان. الوغ دابا نكملوا، دابا نشوفوا واحد الحاجة وهي الوحدات. هنا عاطينا بالكيلو جول وهنا عاطينا بالجول صافي. دونك نحولوا هاد الجول نحولوه لكيلو جول. سي بيان. يعني هنايا الا حولنا اشنو عندنا دلتا انتروبي ستوندار دو رياكسيون اللي كيساوي كيساوي 374 جول على كيلفن في المول. ياك هادي نحولوها لكيلو جول. فاش نضربوها نقسموها على 1000 يعني تعطينا 0.374 كيلو جول على كيلفن في المول. سي تري بيان. احنا اول حاجه كنوحدو الوحدات صافي. دونك دابا نحسبو، دابا عندنا لي دوني كاملين، دابا نحسبوها هادي. يلا الانتروبي ليبر ستوندار دو رياكسيون اشنو كيساوي اونتالبي ماشي انتروبي. اونتالبي ليبر ستوندار دو رياكسيون كيساوي اونتالبي ستوندار دو رياكسيون في راها ها هي ناقص شنو عطينا هنا؟ ناقص 3 5 3 6 ناقص 3536 ياك. زيد ها هي ناقص تي، راه تي هي 298 مضروبة فاش في دلتا ها هي عطينا 300 و ماشي 300 واحد هنا حولنا 0.374. سي تري بيان. دابا غنحسبو الكالكول نشوف شحال تعطينا هاد النتيجة هادي. ناقص تعطينا ناقص تساوي لنا ناقص 3647.452 كيلو جول على مول. الوغ سي تري بيان. الوغ احنا سالينا الكور ديالنا، شي حاجه بسيطه بزاف. الحصه الجايه نكملو الانتروبي. شوف كيفاش اننا كنحسبو الانتروبي اكسيتيرا. نكملو راه مازال ما كملنا بالنسبه لواحد الترانسفورماسيون من الغاز، من الليكيد للغاز، ومن السوليد للليكيد، ومن السوليد للغاز اكسيتيرا. دونك هادشي يعني نشوفو الحصه الجايه ان شاء الله. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هذا. بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا في العرض ديال لي زيكزيرسيس دونك يقدروا انهم يتواصلوا معنا غنخليكم من تحت الوصف باش تواصلوا معنا. سي سامبلومون هادشي اللي عندنا في هاد الحصه هذه. نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله، ونتمنى لكم حظ موفق فاش الدراسه ديالكم ان شاء الله.